شعب الليلة وهو عمل لم يرى النور بعد. صوب جرف النهر تلتئم الأكف، ورغم غربتها تصايحت النواس. صوب جرف النهر تقترب القوارب والمشاحيف الهزيلة، رغم خيبتها تغنى. صوب جرف النهر مبتعدا أسيلا، لقد رميتك، لقد رأيتك كنت تنزلقين من تفاحة فوق المجرة، كنت تأتزرين بالحق الذين على شفا غمازتيك نسوا وجوههم الكئيبة، كنت في خفيك آلاف القلوب، تراوغين النجم، تأتلقين بالحناية والبخور والنجوى على زنديك آثار السحاب البر، لم يبقى الذي خلناه قد يبقى. غادرتني، غادرتني وامتضى ظلي دموعا كنت أخفيها، وسار الوقت في قلبي أنا قدامها أذوي تماما مثل ظلي. غادرتني وامتقى ظلي نحولي، كم تمنيت على زندك أغريق سويعات الأخيرة. إن شيئا من رذاذ الروح قد سرب غطاني، وعما سيرة النرجس قولي أيما بوح، سأخفيه بقلبي ثم لا يعلمه غير رذاذ الرطب والروح. أنا صدري مناخ، مناخ لحطام الأصدقاء، أوصد الأبواب. أوصد الأبواب، صح الشمع والبخور، ها نحن، ها نحن فراش دافئ، جسم ندي اشتهاء. قالت هي أنثار، قالت هي أنثاك، فلا تفتح صندوق الوقت ولا تعبث في آيات الميل العطري، وكن كالسطر بلا جيف، سيعافك مزمور العشق، سترجع أدراجك لن يخطئك السيف، فكن في بغو الوحدة صخرة، واخفض للدمع القادم من عينيك جناحا. قالت هي أنثاك، فلا تشعل فانوس روحي، وإن جاعت ليلاتك أو بردت أو عريت، لا لا تشعل فانوس الروح. قالت هي أنثاك، فأذن في القلب وعلمه كتابة لهفته، علمه الرقعة والنحو، وسيره على درب الآلاء منظفة وجد هي أنثاك. الطالع في نجمك، الطالع في صدرك، والسيف المشعر نحو نحولك، فافتح صدرك، أحلامك، تأريخك والمكتوبة، وكن مأكولا يا أنت ولا تك آكل. غيرك، غيرك سينام، غيرك سوف ينام على فرش من همسي، سأغني في أذنيه وأهجس بأمان، ستكون حكايات شتى، سيكون المشهد مكتملا جدا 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 دونك، فاحزم أحلامك وامضي، امضي غروبا جرحه العصر، غروبا مكسور الضوء، غروبا مطعونا، والنزف على طرق الليل الأولى يتلاشى.
وهل شعلا ستنبت في أقاصي الروح؟ أسأل نفسي الحيرة، وبسمتك الغريبة في خيالي كالنجاصة تستفيد وتفتح الصبح النديل بطيب نكهتها. أطمئنك اطمئن، ما يزال أبوابك العسلي يرقص في شفاه، تعرفين الوجه أذبلها وطعم المن والقبل السريعة. ما يزال الوقت يلعب دوره المكروه، يقدحني صباحا ثم يطفئني بلا أسف ويمضي. صدقيني، كل ما في الذهن مضطرب مشوش كالحمائم فوق جدول هدأة نفضت قوادمها، وطال الوقت مرتبكا لمشهدها، وصيحتها كصوت ليس يهدأ في سماء من لا أسرقها رجال الصوت. وحدي كنت وحدي، أستعير عن النساء بوجهك القمحي، وأغفل مسحة الآلام في جسدي، أعتق ما تبقى من صراخي، أكتم الآهات في خمر في خفر أطمئنك اطمئني. ما يزال غض ابتسامة عينك اليمنى تقول تحبني متوهجا في الراس. يضربني وينسى، يضربني وينسى. ما يزال احلام شعرك قبلة ابقى اراودها، اشد هسيس اشرعتي واعلامي، وادفن روحي التعب ولا يبقى سوى الاثام. يا من انت على كتفي بستان المشمش، ترمين الضحكة في خد صباحات طرب العمر بصوتك. اختارت نجمته واختارت أنجومه شامتك الأخفر، ترمين برنة خلخالك قلقا في برك الكون الكبرى، فيشع ليلك في كل سواق العالم، والنهر يغالب دمعته ويداري جوع الصيادين، فألفي نفسي يحضنني دفء ويهدهدني في الصبح مطر. قومي يا حارسة الحلم، قومي داوي جرح فمي، واعتصري كرمك واسقيني، فدمي في الأصقاع تناثر، يبحث عن ضحكتك العذبة، يبحث عن خلخال ساخر، يبحث عن أغنية هجرتني وتناست عاشقها وتناست سادنة جذوتها. يا من أنت على شفتي سفح الورد، تهزين الضوء فيساقط في عينيك، فيساقط عشقا ووراء الجبل المعشوش بسرب حمام أبكر كي يجمع آمال الفلاحين ويطرحها بين يديك الحاميتين. وبين الكشف وعافية الستر على زندك ها نبتت نبعة ريحان، صارت وطنا وعليها قبر أبي وسرير الجدة وتمايس أخلاف الفجر بباب الوردة. قومي يا فاقدة الروح، قومي داوي هذا الجرح واستتري عني، أخفي بعد تلاقين المسروق رموشك، وأتزري بالهمس وغيبي، وتتصايح في البر فواخة ثكلك. كان حبيبي، هل قبلتنا في عتم الناس وبارود الأعين يجدح كل دقائقنا ويحيل نمارق وقتي شوكا، ويهيل فداحة أعينهم في جيب اللحظة ويطيل الصبر على الكلمات الرثة، ينسيها ويعيد لسان الغيبة. هل قبلتنا عند الباب الباردة المشفوعة ذكرى والمشغولة بالحنان وماء وجوه أعرفها، المغموسة في سور البيت المتروكة في ناحية مهملة جدا من هذا الكون، هل قبلتنا تحت سماء شاحبة منضود فيها النجم القمر الشمس المطفأة الأحلام المسبية والدعوات لا تصل، هل قبلتنا تندم هذا الزخم المتلاحق؟ هل لاحظت بأني
لم أكمل شيئاً مع قبلك. هل يعقل أن تختار يداي سواك؟ هل يعقل؟ وأنت تطلين من الشرفة شرفة هذا الروح التعبان على وحشة قلبي، كالطفل تطلين من الشرفة تبتسمين وترمين علي فقاعة صابونة. هل يعقل أن تختار يداي سواك وأنت تصبين بعيني بلابل سكرة وسنابل حيرة وسواق بترة؟ تتراءى فيغيب الماء وينسل الخجل، طل ويعتل الأمل الضحل ويبتل الفل بلا وقت. هل يعقل أن تختار يداي سواك وأنت غزالة سبح ما فتئ النجم يراقب عمرك، مذ كنت عليك ترمانا ورمامي في دربك؟ هل يعلم؟ لا أعلم، لكن سنيني نذرت سأظل أعق الناس جميعا وأحبك. ندفة ثلج أنت على جرح والباب موار، كنت كحورية ليل تجمع أنجمها وتدلي لليقظان قليلا من فتنتها وتستر جرح الآجر فسدني منح. صوت التماس فيك ملعونا على الأبواب ألفان الغسر. عندي رسالات الهوى ما استكملت في حضرة الإيماض والنجوى. ألا كفراشة أنت الضياء يشدها، بسطت لدى كفيك حبا محترق. يا قائلا جورا قتلت مدامعي، أنا قتلت وكيف سيفي قد مرق؟ أنت المشيت على جبينك سوءة من حر دمي، ما طفقت وما طفق. لا تزرع الأعذار يا سيان إيلان، وحقك ما فعلنا واختلق. كبر جرى في دار روحي واحتمى بغرير نفسي، هل نسينا ما سرق؟ كذبت
كذبت عيون ما زحتك وضاحكتك وأنت راحلة أنا كل بحق. لصوت ما لصوت في ثنايا الدار في الأعماق للكون وما في الكون أعماق وظاهر إنما عبث تناسل هكذا لهذا الصوت أحلام كتبنا بصفحة القلب ارتجالات كثيرة لم أصدق ما رأت عيني لذلك لا أطالب أيكم أن يفعل الصوت الأثير يهيل في حدقي ضبابا لم أقل أني قبيل ربابه قد كنت أبصر إنما عبث تناسل هكذا جرحين أورقنا وأزهرنا بصمت هل يصح بأن نكون كضفتي قلق يصح بأن تنامي وارتباك قرب هاتفنا وصوتك لا يجي وخيمة تقعي قبالة كوبنا أبابنا موصودة يأسا إذا أمضي إذا لا شيء يجمعنا إذا أمضي إذا لا شيء يجمعنا لأجلك أم لأجلي لا يهم فقد كسرت السكر فينا هكذا عبث تناسل شكرا.